السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هاد la vidéo. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم افكار بسيطة مع مريومه. نتمنى يعجبكم هاد الفيديو وما تنساونيش بالتعاليق الزوينة ديالكم بخصوص هذا الموضوع، واشتراك ولايك. ونبداو. نسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. شوفوا تبارك الله صنع المغاربة، صنعوا سيارة أول صنع في المغرب. نفتخروا بالمغرب ديالنا بصنع جوج سيارات مغربية. وسيدنا الله ينصرو سيدي محمد السادس تيترأس حفل نموذجي لجوج سيارات ما شاء الله. كنفتخروا بالمغرب ديالنا، والسلام عليكم ورحمة.